تبارك الله سي بشير. الله يبارك فيك اخاي. عثمان موساتي. تبارك الله عليك. بشير كوانتو ميستو؟ شحال هذيك ميستوها؟ Hola Damaso, ¿qué tal? Bien. Buena concurso. Gracias. Gracias, gracias. Gran. Buen y gran concurso. Con los amigos más. Sí. Gracias, señor Damaso. Gracias. تبارك الله اخي شريف، تبارك الله عليكم، تبارك الله على الاخوان، مرحبا. عزيز تبارك الله السي خالد عبد الله، تبارك الله عليك اخاي. كنبغي واحد كلمه منك السي خالد، كيفاش جاك الاجواء ديال الكونكور ديالنا هنايا في مدينه طنجه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بعدا كنشكر جمعيه بنو بطوطه وكنشكر على حسن التنظيم اللي نظمات والجو يعني الرائع اللي كاين وبمعايير ومستوى اللي كترقى به الولاعه المغربيه. وكنشكركم مره اخرى والمتمنيات ان شاء الله تجديد وما اكثر، والله يحفظكم وشكرا لكم. شكرا سي خالد. برومي ديالنا النهار هذا ان شاء الله اللي حصل المرتبه الاولى سي خالد عبد الله، ها هو قدامكم كتشوفوه. سي جواحي تبارك الله عليك، شكرا. كيفاش جاك الاجواء ديال الكونكور هنا في مدينه طنجه سي جواحي؟ شكرا لكم كاملين وكنستاذن الشكر الاستضافه، شرف لينا نكون معكم. وطبيعه الحال هنيئا للفائزين، التنظيم كان في المستوى. شكرا سي جواحي، الله يحفظك. قاموا بالدور ديالهم. مره اخرى كنتمنى لكم التوفيق. شكرا سي جواحي، تبارك الله عليك. سي نبيل تبارك الله عليك، تبارك الله اخويا شدا، الله يحفظك. تبارك الله على الاخوان. احنا شوف سي نور الدين تبارك الله عليك، تبارك الله على الاخوان، مرحبا بكم ونهار كبير. يلا غير فرقوا. عبد العزيز طلح. دورميا مسعودي من هنا. يلا دورميا. دورميا انا كنصرف خشونه هذه. شوف السبعه بقى على النار الى دول. صافي سبعه سيبو. دورميا يلا يوسف
هاد زهده مشاركة غادي دا واحد خانة ملحة وما لقاوش دا في المستوى الأولاني لقاو وليد دا اخاي موت طربوش المباراة الحمد لله دازت أجواء رائعة كما شفتوا، والفترة ترجع أعضاء الجمعية ديال نقطة والملاعب اللي حاضرين اللي جاو من المغرب كامل. كنشكروا الناس اللي سهروا على هذه المباراة واللوجيستيك ديالها بأفراد ديال الجمعية كاملين واحد بواحد، والحمد لله كما شفتوا التنسيق اللي كاين في العمل الجمعوي تجلى في هذا التميز اللي تيكون فيه التدبير ديال المباراه في المراحل ديالها كاملين. وكذلك تنشكروا الاطار التقني والتدبير ديال الهيئه التحسن برئاسه سي الكلوطي اللي كاين مناديب وطنيين وتقنيين وطنيين. هادشي كامل جاي من الجامعه المغربيه اللي الحمد لله عطات الهيئه واحد المسؤوليه اللي غادي تشتغل فيها، والحمد لله بدا الثمار ديال هذا العمل بدا تتجلى النتائج والتنظيم ديال المباراه الاولى وتوحيد الاعمال ديالنا. تنشكروا سي زين الدين بالحضور ديالو واخا عنده مهام جا سمح فيها وجا لعندنا، تنشكروا اعضاء الجامعه. وهذا الشيء هذا تيتجلى ان كاين واحد الروح ديال العمل الجمعوي اللي تتكون تتمثل بالحضور حضور المباراة حضور وزين والعربية حضور يا صاحبي